ليه اعلانات الريل استيت كلها شبه بعض؟ ليه الماركتنج بتاع الريل استيت بعافيه شويه؟ حاجات محدش هيقولك عليها في الريل استيت. اي سلعه في الدنيا عشان تتباع ليها سوق، وعشان زبون السلعه دي يشتري من عندي وما يشتريش من عندك لازم نعمل دعايه. لو بصيت حواليك هتلاقي كل حاجه في الدنيا من القلم الرصاص للعربيه بيتعمل لها دعايه واعلانات. العقارات هي السلعه الاغلى في العالم، فمنطقي يكون ليها النصيب الاكبر من الاعلانات والدعايه. وتيجي تبص على السوق المصري اللي بالمناسبه سوق كبير، تلاقي في حجم انتاج ضخم للدعايه بكل انواعها بتاعه العقارات، ودي حاجه مش غريبه، بس تلاقي كل الافكار شبه بعضها ومتكرره، كليشيهات يعني. فاكر بيلبورد سميكات وبيلبورد سام ديفلوبمنت، وفي مش اقل من 10 شركات عاملين نفس الاستراتيجي في البيلبوردز، ولو شلت اسم المطور منها مش هتعرف دي بتاعت انهي شركه. اعلانات التلفزيون معروفه، تجيب فنان وتعمل اغنيه او جنجلايه بلغه الاعلانات وهيرقصوا على الشط وفي المدينة وانزل بالديمو وهنبيع ان شاء الله. بس من الوقت للتاني بيطلع لنا اعلان حلو فعلا وبيعمل فرق، زي اعلان اكرم حسني بتاع شركة بيتا، واعلان تامر هجرس بتاع درة، وبعض اعلانات طلعت مصطفى. دي اعلانات ناس اشتغلت فعلا عشان تعمل فكرة جديدة وتبيع المنتج بطريقة مختلفة. طب يا عم مصطفى، ده سوق كبير مش صغير، ليه نسبة الاعلانات الكرييتيف او الاعلانات الحلوة تكون قليلة قوي كده؟ على فكرة في اعلانات مصرية لمخرجين مصريين واخدة جوائز عالمية. في ايه يا عم مصطفى؟ في علب جبنة. والله انا هنا بكلم تيم الماركتنج بتوع الريل استيت انهم يعلوا الستاندردز بتاعتهم شويه ويستغلوا المساحات الواسعه انهم ياخدوا اللقطه ويعملوا طفره في الاعلانات. اما على سكيل اقل شويه وهم الانفلونسرز او يعني الناس بتوع المجتمع دول، المفروض تيمز الماركتنج بيتواصلوا مع المبدعين عشان حملات الدعايه، وده بيحصل في كل مجال عادي. بس هنا في شويه مشاكل، يعني دايما بيبقى مش عارف هو عايز ايه. يطلب منك ايفنت كفرج مثلا فتروح تعمله له، يقول لك لا انا قصدي هارد سيل. يعني ايه؟ انت مش عارف تبريفني؟ انت عارف يعني ايه بريف اصلا؟ لا ده غير الشركات اللي عندها مشاكل كبيره وبتدفع فلوس كتيره عشان تجمل صورتها، وفي ناس فعلا بتروح تعمل لهم دعايه، وبغض النظر عننا كلنا عارفين ان هم نصابين. ده غير الناس اللي تتفق على كامبين معاك وتيجي تصور يقول لك لا ما تظهرليش اي عيوب وما تقولش اي انتقاد، احنا عايزين مميزات بس. ما هو ده مش منطقي، ده اكبر شركات في العالم عندهم مشاكل، احنا بنبيع سلعة غالية ودي اندستري كبيرة، مش طبيعي يكون فيها كمية العبث والتكرار ده. عايزين تعملوا اعلانات وعندكم مشاكل في الكرييتيف؟ تعالوا لي، الرقم اهو عندك تحت يا عم، والصفحة اهي، هنظبط الدنيا. مصطفى سمير، ريل استيت ايجنت.